قول احمدي غالي جاهز لمن يريد يبارز، والله ما انا بعاجز لو يقبلوني سريه. ما زلت من اصل يافع، جبل على الارض رافع، معروف برض الشوافع بالقمه المعتليه. حتى ولو كان باطل بليت في شخص جاهل، بعل مهرة الكامل ولا بيفهم مغية. قل الأدب ما تأدب، يحلم في الحيد لنصب، كوكب زحل عادة أقرب من يافع الحميرية. يافع هو الابن الأكبر وابنائه حفاد حمير، سجل في الدم الأحمر أشياء حقيقة جرية. جدي حكم من كريتر للشيخ، لا خور مكسر، لا ساحل بين وخنفر للحوضة العقلية. عزيزي المستمع الكريم، هذا القصيدة كلمات الشاعر الكبير محمد بن علي غالب السليماني، وهي جواب على الشاعر أحمد حسين الكاظمي.